اليوم راح ترحين البيت عمي لو لا؟ على ويش اروح؟ لا تغشمين نفسك. يعني تردين يوميا انا اعيد واسقل بالحكاية؟ مو حق السميع العليم اذا رحت انا تصير وحده من الثنتين. ولك انت صدق كذب تحكي؟ يوم ما اسمح لك تقولي لك انا صرت رجال. من عابت هيك رجاجيل وخفت. انت مو رجال، من تاكل من شد ذراعك عود ذاك الوقت يسميك رجال. اللهم طولك يا روح. على كل لا تضيحين الحكاية. قولي راح ترحين البيت. انت ثقيل. والله لو قايلها واحد غيرك لا اضربه لك سكينة وارجع عمين ما طلعت قبل اسبوع. ما تقوم تضربني في السكينة من هاللق داخله، ما تقوم. مو.